ها ها ها، مرحبا، انا هو القاتل المتسلسل، خاطف الجميع، خاطف الكبار، خاطف الصغار، خاطف الجميع، وانا هذا هو الطفل الصغير. مرحبا يا طفلي، هذا قاتل متسلسل صغير. مرحبا. مرحبا يا أبوي تكريم القاتل، أهلا أهلا، أنا هو طفلك القاتل، وانت علمتني كيف أقتل الناس وأطلع قلبي في إيدها. أكيد أكيد. وشوفوا هون اللي خطفناهم الأغبياء كلياتكو في يوم عيد ميلاد طفل الصغير، راح أقتلكو. والله خرافي يا أبوي، أنا دائما بقتل الناس وبقطع رؤوسها، وبتكون السكين تبعتي مليئة بالدماء مثل هاي الصورة. أكيد يا طفل الصغير، أنا هو سكريم القاتل المتسلسل. اطلعوا كيف بيكون مناظرنا، دائما سكاكيننا مليئة بالدماء، قاتلين، الجميع بخاف منا. اطلع كيف، اطلع يا طفلي، طلع كيف السكين، وطلع كيف هاي المرأة الوراي، قتلتها قتلتها. إيه، وقف شوي، هاي جزيرة مين؟ أول مرة بحياتي بشوفها. إيه، مين هاي الجزيرة الجنبينا؟ إحنا كنا لوحدنا. ما بعرف ما بعرف يا طفل صغير، في له طريق ابصر ايش هاي. ايه خلينا اشوف. طفل صغير. إيه نعم، هاي جزيرة عائلة ثور. طفلي لازم نهرب. طفلي تعال معي، اقفز اقفز معي بسرعة بسرعة بسرعة. طفلي الصغير بسرعة على المياه. هذا ثور من الأبطال الخارقين. أنا وياك لازم نبعد عن جزيرتنا كم من ساعة عبين ما يروح جزيرته من بجوارنا. اتفقنا؟ اتفقنا اتفقنا. هذا شرير جدا. يلا انا وياك خلينا نروح انا وياك يا طفل الصغير ونقتل الابرياء ونخطفهم. صحيح؟ اكيد. تعال يا ابوي، هي في هون منزل. يلا يلا خلينا نروح ونخطفهم. بدنا نقتلهم يا ابوي. اكيد. طلع يا ابوي، جاهز علشان تدخل؟ اكيد انا جاهز، انا هو سكريم القاتل المتسلسل. يلا هيا يا ابوي ادخل ادخل. يلا انا قادم، تعالوا هون، انا القاتل المتسلسل. wow، هاي الفأس رائعة جدا جدا يا طفلي، بتقتل الجميع. انت ملاحظ يا طفلي؟ موتوا جميع، هذا المكان رح يموت مثل هيك ومثل هيك ومثل هيك. خلص يا طفلي، شو هذا المكان مليء. بعد هذا المكان بدي اوديك على مكان ما عمرك شفته طوال حياتك. اتفقنا يا طفلي؟ اتفقنا. اخ يا سكريم يا قاتل متسلسل، لا تقتلنا بترجاك. راح تموتوا هيك. موتوا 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 يا طفلي، هينا قتلناهم يا طفلي. اتبعني اتبعني يا طفلي. ايوه اقتلوا اقتلوا مثل هيك تماما. وانت تعال هون، تعال معي، بدي اوديك على مكان ما عمرك شفته بحياتك، مقر سري بس للاقوياء وللسفاحين. اتفقنا؟ يلا اتبعني. وينه يا ابوي؟ هسه راح تستغرب انت كثير كثير منه، وراح يعجبك يا طفل الصغير. ابوي شفت حفرة ورا. نعم هي هاي، هي حفرة بداخلها المياه. دور معاي دور معاي. يلا يلا. اوه مثل هيك ومثل هيك. يلا ابوي دور دور خلينا اشوف. اوه ابوي. نعم يا طفل الصغير نعم، لقيت الحفرة. وينها يا طفلي؟ وينك انت اختفيت؟ وينك؟ هينا رح ارجع لك، رح ارجع لك. هيا هيا. لقيتها الحفرة يا طفل الصغير امامك. تعال معاي تعال معاي. هيها هاي هي الحفرة. wow boy. شايف؟ هاي مقر سري. امشي لقدام ولا تطلع تحتيك، امشي. يا سلام. يا طفلي هذا هو المكان السري، وهاي هي السفن اللي راح تودينا للمقر السري. ماشي يا طفلي؟ ماشي يا ابوي. قديش حلوة اشوف انت صنعت هاي القوارب. نعم انا اللي صنعت هاي القوارب. عبيهم عبيهم بنزين يا طفل الصغير. يلا يلا خلاص بكفي، يلا اتبعني، يلا يلا. واو طالما اسرعهم هذول القوارب. نعم نعم يا طفلي، يلا انزل وتعال معاي، راح تكيفوا كثير كثير عليهم. اتبعني يا طفلي، اتبعني. شايف اللي انا شايفه؟ اه والله. تعال معاي، هاي البوابة العملاقة بتنتظر فينا. شايف؟ هاي هي البوابة الرائعة جدا جدا. نعم. المقر السري لكل الأشرار مثل ما انتم شايفين. افتح الباب وشوف. يا سلام شو هذا؟ لا يا ربي مستحيل، كل هذول الجثث يا ابوي في هذا المكان السري؟ اكيد اكيد. اوه مرحبا مرحبا، احنا هي عائلة ثور واحنا عايشين في هاي الجزيرة الخرافية كثير كثير، انا وابني الصغير، علشان نستمتع في وقتنا فوق ونقضي اوقات مرحة كثير كثير. ايه؟ نساعد الناس من فوق. ايش ايش يا ابني؟ ايش هذا يما؟ انا خايف. ايه؟ جزيرة مين هاي يا بابا؟ ايش هاي الجزيرة الامامي؟ هاي جزيرة واحد شرير، شكل وجهه مثل الشبح. يا بابا هذا شكله القاتل الشبح. نعم يا بابا هذا شرير، هذا سكريم قاتل متسلسل. نعم هذا هو سكريم وجه الشبح الشرير، اجى على المكان الخطأ. في وراه قفص مليئين بالناس. إيه يا بابا لو شافهم راح يقتلهم بسرعة، راح يقتلهم. احنا لازم نحررهم يا ابني بسرعة. لا يا بابا ليش ما ناخذ بلوكاتنا؟ ناخذ ايه؟ ما عندنا بلوكات. يلا بدنا نروح من هاي المرحلة. مثل هيك خلينا نقفز ونقفز هون بسرعة بسرعة، لازم نحرر هدول الأبرياء انتو شايفينهم. يلا يلا اقفز هون يا ثور الصغير، اقفز هون ومثل هيك ومثل هيك. يا بابا احنا بدنا نحررهم صح؟ نعم احنا رح نحرر هذول الناس المساكين لان احنا من الابطال. يلا يا ابني اقفز مثل هيك. wow wow يلا جايين نحرركم، لا تخافوا لا تخافوا. يا سلام يلا يلا يا بابا، مثل هيك ومثل هيك، اقفز هون يا ثور الصغير مثل هيك. يلا يلا يا بابا قربنا كتير كتير عشان نطلع فوق ونوصل لنصف المهمة صح؟ نعم نعم هيني تقريبا انا وصلت لفوق. wow يلا ضل الباركور تبعه يا ابني بسرعة بسرعة. يلا مثل هيك اقفز هون وبعدين هون وبعدين هون. يلا يا بابا رح نسويها رح نسويها يا بابا، بس هون يا الله ما بنقدر. قدرة هوبيز. ايه wow والله يا بابا انت قوي جدا جدا. مثل هيك ومثل هيك. wow يلا يلا يا بابا اقفز يا ثور. يلا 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 هون بدنا نحررهم بسرعة بسرعة. wow شفتوا؟ يلا يلا مشيناها بسرعة يا بابا. خلينا نسوي مثل هيك ومثل هيك. قربنا صح؟ نعم نعم يلا قربنا قربنا، احنا راح نوصل راح نوصل يا ابني. يلا اقفز. بابا وصلت وصلت يا بابا. يلا كف عليك، انزل انزل على الاسفل انزل. يا ويلي مثل هيك ومثل هيك. انا جيت احرركم، جيت احرركم. اطلعوا. ايه بابا عندي قدرة خارقة، قتلته في ضربة واحدة. يا ابني حرام عليك تقتلهم. يلا بسرعة بسرعة بدي ادمر هذا المكان مثل هيك. اوه يلا دمره. يا سلام. يلا يلا اطلعوا انتوا احرار، انتوا احرار. يلا اطلعوا اطلعوا اطلعوا، خليني بسرعة بسرعة. هي انت يلا اطلع من هون، انت وانت انت يا مسكين يا اطلع بابا من هون. وقف وقف، لازمهم اجنحة هذول، بترميهم على الارض بموتوا يا بابا، بنحط تحتيهم مي. يلا نحررهم. wow. شوفوا الجثث تبعتي كلياتهم انا بحبهم. انقلع يا طفل الصغير، بدي اكلهم لوحدي هذول. ثور انت ما تركتكش بجزيرتك؟ سكريم. أي. سكريم. ثور اخ يا ثور خلينا نتفاهم، انا هدول اصدقائي بلعب معاهم، بلعب معاهم. انت سويت كثير شر، واجى اليوم اللي رح تشوف موتك فيه. ايه؟ بدي اشوف موتي فيه؟ بترجاك يا ثور لا. يا مطرقة ثور القوة القصوى. لا اي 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 لا سويت قتلك.